كتقرا في الاولى، الثانية او الثالثة اعدادي، هذا الريل ليك. غادي نشوفوا درس مهم في الدورة الثانيه، les équations، وغادي نوريكم جميع الحالات اللي ممكن تواجهوها في الامتحانات. اول حاجة خصنا نعرفوها في الدرس، c'est que انه عندنا deux genres d'équations: équation de premier degré، équation de deuxième degré. بالنسبة الاولى عندنا فيها ثلاثة ديال الحالات: simple، avec parenthèses، écriture fractionnaire. بالنسبة ل équation de deuxième degré عندنا فيها جوج ديال الحالات: produit nul، équation à factoriser، واللي غادي نشوفوا فيها les identités remarquables. غادي نبداو بالحالة الاولى اللي هي simple، اللي كتكتب لي sous forme ax plus b égale 0. L'astuce في هاد الدرس c'est انه الا كانت عندي ال plus كتولي لي moins مورا تساوي، كانت عندي ال moins كتولي plus، كان الضرب كيولي قسمه، كانت القسمة كتولي ضرب. Donc الا كانت عندي انايا ax plus b égale 0، ax كتساوي، خصنا ديما المجاهيل نجيبوهم على اليسار والمعالم نديوهم على اليمين. Donc ax كتساوي لنا ناقص b، x كتساوي ناقص b على a. علاش؟ حيت a مضروبة في x، donc كترجع قسمه. Alors شنو غادي نقول؟ ناقص b sur a est la solution de cette équation. ارانا دابا الا كان هذاك a كيساوي لنا 0، donc 0 x كتساوي b. Alors شنو غادي نقول؟ بانه n'a pas de solution، بحيث ان b différent à 0، يعني مثلا كتساوي 0 x كتساوي 3 ولا 4 et cetera. الا خرجت لنا 0 x كتساوي لنا 0، شنو غنقول؟ بانه tous les nombres réels sont solution de cette équation. ارانا الامثلة باش نفهمو مزيان. مثلا عندي 3 x زائد 5 كتساوي 11، 3 x كتساوي 11 ناقص 5، حيت المجاهيل كنديوها في جهه، المعالم في جهه. Donc 3 x كتساوي لنا 6، x كتساوي 6 على 3، 6 قسمة 3 هي 2. Alors شنو غادي نقول؟ بانه 2 est la solution de cette équation. المثال الثاني، 7 زائد 2 x كتساوي 3 زائد 2 x، 2 x ناقص 2 x كتساوي لنا 3 ناقص 7، 0 x كيساوي لنا ناقص 4، حيت 2 x ناقص 2 x، deux nombres opposés égale 0. Alors هنايا بما ان خرجت لي 0 x كتساوي عدد، donc n'a pas de solution. المثال الثالث، 4 زائد 2 x كتساوي 4 زائد 2 x، 2 x ناقص 2 x égale 0 x، 4 ناقص 4 0، donc tous les nombres réels sont solution de cette équation. خليو follow دابا، حيت في كل reel غادي نتعرفوا على حاله بالامثلة المفصلة ديالها.